ماشي. انت اللي ميرسي. ميرسي. خلاص. انا اللي ما بفكر اني احكي صح؟ لانه انا عم بحكي بشيء وانت فهمت شيء. لا صدقيني فاهم كل شيء، كل شيء. انت عم تقولي ما بهمك الناس، بس انت عايشه بمجتمع بدك تحترمي الناس، اذا ما بهموكي احترميهم قبل ما يكونوا يهموكي. عم بحترمهم، بس هو هيك هيك عم يفهموا، شو بعمل؟ okay. كأنه عم بحكي مع وحده عمرها 10 سنين. فيكي بالشرق بترديني بالغرب. 5 سنين. خلص ما تحكي معي بالموضوع. قلت لك ما بدي بلش من الموضوع لانه عارف لوين رح نوصل. ماشي طيب. أنا كمان. شي غير. كمان. قبل ما تجي. شو؟ كثير موضوع، أنا بدي أنسى الموضوع، بدك تنسى. أنا ناسي الموضوع، بس أنت ما بدك تنسي الموضوع. طيب أنا ما رح أنسى الموضوع، لا هلا رح أنسيه ورح شو اسمه كثير قصص، وأنت رح تلاحظ فرق أصلاً، و ما بقى تزعل. ما بقى تزعل. ماني زعلان، أنا زعلان عليكي مش منك. أنا مش زعلان. وحياة طانية مش زعلان. وحياة. قول وحياة طنطونة مش زعلان. وحياة طنطونة مش زعلان. هلا بطعميك شوكولا. بدي شوكولا. لا. أنا ما بدي شوكولا. لا لا. لا. هلا تشوفني عم باكل شوكولا بس المكتب. بدك شوكولا؟ بدك شوكولا؟ بلا. ما بدي شوكولا، ما بحب الشوكولا. لا. في شيء هلا إذا فكرت تعمله بدي أزعل. شو؟ هلا بنشوف. رح أعمله بلا ما أفكر. كالعادة. بس مش عارف شو هو. شيء إذا أنا بعمله بتتضايق. أنا ما بتضايق من شيء. أنت قوي. بتضايق عليك. فكرت. لمين هودي؟ والله ما بدي. هلا بس تفتح هي بياخد كل شيء. ضيفيه لحدا او خليه لبكرة الصبح، كليه كله بكره الصبح. لا بس هلا منيح، بس لا خليه لبكرة الصبح، اعملي اراده وخليه لبكرة الصبح احسن. إلى أبي وأصدقائي وأقاربي، إلى ناصر وإيناس ونورة. راد ديالا تانيا، في حدا؟ البسوا على 1:15 كل ثيابكم تبع الرقص. انا مش.